هادو الشموع هكا بشحال؟ 7500. الواحدة 7500. وهذه 10000. الكبيرة ديالها ثاني 10000. هذه ب 10000 الواحدة ثانية. وهذه الكبيرة خلاص؟ جوج 25. هادو كيف كيف 10000. هادو هذوك 10000. هادو جوج ب 20. كيف كيف هكا الموديل. وهادو الشموع هكا 4000. الواحدة ب 4000. هذه 15. هذه 2500، هذه 4000 الوحدة، وهذه 1500. هذو الصغار 1500. وهذو هكا شحال مع بعضاهم هكا؟ هذه فيها 20 حبه ب 20000. الله يبارك، كما نقولوا قلبتها ب 1000 فرانك. هذو نفسهم هذو كي تشريهم مع بعض يجيوك ب 20000، كي تشري الوحدة تجيك ب 1500. هذه 25000. هذه 65000 بالالوان، 60. وهذه 140. وهادو هكا اي ديروا الضواو 15000. هادو ديروا الضواو. وهادو تاع الولاد هكا بشحال؟ هذا زربوط هذا يطلق يقلي. صح صح. قداه؟ وهذا 45. علاش؟ وهادو منا 2500. هادو هكا بقداه؟ 7500، الكبيرة 10000، 12000. وهذا واش اسمه؟ نجوم ولا سينيال؟ 15000 الوحدة. محارق هذا محارق بقداه هذه؟ الوحدة ب 4000. هذو الوحدة ب 4000. ودركا البخور ما عندكش هذاك الصغير خلاص نتاع بكري هذاك اللي يجي لونه شغل قهوي هكا، كاينه بقداه يتباع؟ تقدرش تجيب لي بقداه قبل؟ جيب لي زوج تعيش. هيا جيب لي زوج، هذاك هو اللي يعجبني. هذا هكا بقداه؟ وهذا كل الفوق هذا 20 وكل 20، وهذاك 10000 وهذا 15. هي كما نقول نفس الاسعار. هذا فيه 7 انواع وقرعه مسك. افتح لي نشوف. اي 7 انواع. علي جيب لي هذاك برك اللي قلت لك عليه. الحنة هذه بشحال؟ حنة تاع الرمان وين هي؟ قشور الرمان. قشور الرمان صح. تجي كانت تجي لونها الاخر. بدلو l'emballage. عطي لي زوج. اي هذا هو، ما كانش فيه ال couleur اخرى. ها ايه معليش.